السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة ان شاء الله هنشرح مع بعض او هنعمل فيه مع بعض خروف العيد على شكل البنوتة الجميلة دي بفستانها وبعيونها وفيونكتها وكمان الديل، وزي ما احنا شايفين شعرها ودانها الجميلة. اتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، وكمان ممكن نستخدم فيه بقايا الخيوط المتاحة عندك، هتقدري توفقي منها الالوان طبعا شبيهة للالوان اللي احنا بنشتغل بيها وتعملي احلى خروف عيد. يلا بينا نشوف هنستخدم ايه وهنشغل مع بعض الخروف بتاعنا ايه بشعره الكنيش الجميل ده. الادوات اللي هنستخدمها النهارده هستخدم معاكم ابره رقم 3.5 ملم، لاني هستخدم خيط صوف متوسط السمك من بقايا الخيوط زي ما اتفقنا مع بعض من البدايه. طيب يا رندا، احنا ممكن نكونه من خيط القطن او خيط اليس ديفا او ديفا بلس او كوتون جولد؟ ممكن كمان خيوط ناكو او اي خيوط متوفره عندكم نقدر نكون بنفس الباترون اللي هنقوله مع بعض النهارده. وهنستخدم الماركر، اي ماركر موجود عندك، ولو ما فيش هتقطعي قطعه من الخيط تكون لون مختلف ونحطها قبل الشغل قبل ما نشتغل. وكمان هنستخدم الفايبر. اول حاجه هنبتدي نستخدمها، وطبعا عندنا الالوان تقدروا تبدلوا في الالوان زي ما انتوا عايزين. انا زي ما قلت لكم بقايا الخيوط فبستخدم كل الخيوط المتاحه عندي. انا استخدمت اللون اللي هو البطيخي او البينكي شويه دوت المحمر، استخدمته لقدم الخروف، واستخدمت اللون الابيض لجسم الخروف والشعر كمان. وعندي هنا هستخدم اللون اللبني او تركواز لفستان الخروفه البنوته بتاعتنا. وهنستخدم كمان اللون اللي هو كشميري او بامبي فاتح دوت، يعني ممكن تختلفوا تغيروا في الالوان دي او درجاتها زي ما انتوا حابين. وهنستخدم البيج لدرجه البشره بتاعه الخروف، ممكن تستخدمي الكافيه الاغمق او تستخدمي الافتح زي ما انت حابه، مفيش اي مشكله. والقصافه او المقص بتاعنا. وزي ما قلنا مع بعض كمان بنحتاج للفايبر او لاي حشو قطن، فايبر، اسفنج، اي حاجه متوفره عندك. احنا عايزين نعمل هديه حلوه للولاد ومن غير ما نكلف نفسنا حاجات كتير، ومن الخامات المتوفره عندنا من بقايا الخيوط. بسم الله الرحمن الرحيم، نبتدي نكون مع بعض راس الخروف. بسم الله الرحمن الرحيم، ركزوا معايا كويس جدا عشان راس الخروف زي ما احنا هنشوف دلوقتي. الراس الاولى اللي انا عاملاها، انا حبيت نكون مع بعض 2 من الخرفان دي علشان خاطر تشوفوا معايا كل خطوه بنشتغلها هيكون شكلها ايه. ده بيكون طبعا راس الخروف زي ما احنا شايفين، والشعر ده هنشوف هنعمله مع بعض ازاي. كله بنعمله بالخيوط بدون اي مشاكل. راس الخروف زي ما احنا شايفين احنا بنشتغل جزء في الحلقه الخلفيه وجزء عادي خالص تحت حرف الفي لحرف لغرزه الحشو بشكل طبيعي. فالجزء طبعا اللي هو كله مغطى بشعر الخروف ده كله بيكون في الحلقة الخلفية. اما الوش الخروف زي او الخروفة زي ما احنا شايفين ده كله بيكون من تحت حرف الفي بشكل طبيعي. وهنشوف دلوقتي هنشتغل مع بعض ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بنبتدي نكون دائرة سحرية على 2 من الاصابع، وابتدي اسيب مسافة من الخيط وابتدي على الاصابع الف الخيط. طرف الخيط اللي غير متصل بالشلة هو اللي على ايدي اليسار، وطرف الخيط المتصل بالبقرة او الشلة على ايدي اليمين. هبتدي على الاصبعين بعد ما سبت مسافة من الخيط هلف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للامام. مش بجيب الخيط جنب بعضه، لا، بيكون عكس بعضه بشكل حرف الاكس بشكل متقاطع زي ما احنا شايفين. وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية. الماركر بيكون جاهز معايا او الفتلة اللي باللون مختلف بتكون جاهزة معايا بحيث ان انا اقدر اعرف بداية السطر من نهايته. اتكون عندي هنا في الخلف حلقتين، بدخل تحت الحلقة الاولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية. هلف ايدي الناحيه التانية وواحده واحده اخرج الخيوط من على ايديا وابتدي ان انا اشتغل داخل الدائره السحريه. هينفع اشتغل داخل الدائره السحريه دلوقتي؟ لا لسه. طرف خيط البدايه بحافظ عليه كويس جدا عشان اقفل الدائره السحريه في النهايه. اما طرف الخيط المتصل بالشله ببتدي ارفعه على ايدي عشان اقدر اشتغل. قبل ما اشتغل داخل الدائره السحريه لازم اعمل لازم ان انا اقفلها ازاي؟ بلف الخيط وبخرج من الحلقه اللي عندي على الابره، وبكده بكون كونت سلسله، وهي السلسله اللي انا قفلت بيها الدائره السحريه هي اللي بتكون عندي سلسله ارتفاع لغرز الحشو اللي هشتغلها. السطر الاول بيكون 6 غرزة حشو في الحلقه الخلفيه. طيب احنا خلاص ارتفعنا السلسله اللي قفلنا بيها، فبالتالي بدخل اشتغل 6 غرزة حشو داخل الدائره. ازاي بشغل غرزه الحشو؟ بيكون عندي على ابره حلقه، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، بيكون كده معايا حلقتين، بسحب الخيط وبخرج من الحلقتين مع بعض كده. 1 2 3. خيط البداية لو الدائرة واسعة شوية شدي ضيقي المركز الدائرة زي ما انت عاوزة. 4 5 6.
خلصنا السطر الاول ببتدي اشد خيط البدايه، بقفل مركز او سنتر الدائره. طيب لو انا عايزه، لو ما عندكيش ماركر او اي دبوس، الدبوس ده على فكره اللي بيكون في الملابس اللي احنا بنشتريها، ممكن بعد ما تشتري الملابس الجديده بتاخدي الدبوس ده وتخليه عندك وتبتدي تشتغلي بيه زي ما هنشتغل. لو ما فيش الدبوس ده ما فيش اي مشكله، اي قطعه خيط مختلفه وبتجيبيها وبتحطيها في المكان دوت اهو ما بين الابره وما بين الخيط، وبتبتدي تشتغلي السطر الجديد. تمام يا بنات؟ بعد ما بتخلصي السطر بتاعك تسحبي الحلقه دي تاني او الفتله دي تاني وتبتدي تضيفيها في بدايه السطر اللي بعده. طيب احنا هنشتغل بالماركر، فبالتالي الماركر بضيفه لو ماركر زي ده او دبوس عامه بنضيفه بعد ما نشتغل الغرزه الاولى، اما في الفتله بضيفها قبل ما اشتغل الغرزه الاولى. تمام يا بنات؟ هبتدي دلوقتي اعمل انكريز تزايد على كل الغرز، بس بشتغل فين؟ في الحلقه الخلفيه في الباك لوب من الغرزه. هنبتدي، انا عندي هنا طبعا الغرزه اهي في حلقه اماميه وفي حلقه خلفيه اللي هي الضلعين الامامي والخلفي، الفرونت لوب والباك لوب. انا لما باجي اشتغل مش بشتغل في الحلقه الاماميه، لا بشتغل بسيب الاماميه اهي وبروح للحلقه الخلفيه اللي هي الباك لوب وابتدي اشتغل عليه، واضيف معايا كمان خيط البدايه بحيث ان انا اخفيه معايا. بنعمل تزايد على كل الغرز، انكريز تزايد يعني بشتغل فوق كل غرزة مرتين. بدخل كده في الحلقة الخلفية كده اول غرزة، وببتدي بقى اضيف الماركر في اول غرزة عشان اعرف الغرزة الاولى عندي فين في بداية السطر الجديد. كمان مرة في نفس الفراغ هو في الحلقة الخلفية بكون غرزة تانية، الغرزة اللي بعدها بردك تزايد في كل الغرز، يعني 6 تزايد، 6 غرز على 6 مرات تزايد على 6 غرز الموجودين عندي. دي الحلقة الأمامية ماليش علاقة بيها، بروح للباك لوب الحلقة الخلفية وبشتغل انكريس تزايد 1، كمان مرة في نفس الفراغ 2 حشو، وبكرر دوت لغاية ما بوصل إلى نهاية السطر. يبقى كده عندي فراغ 2 اشتغلنا فيه التزايد، ده رقم 3، 1 2 4، وتلقائي خلاص عارفين ان احنا بنشتغل في الحلقة الخلفية. 1 2 غرزة رقم 5 باك لوب، 1 2 حلقة خلفية رقم 6 والأخيرة 1 2 في الحلقة الخلفية. نتج عن كده ان انا عندي الحلقات الأمامية اهي، شايفينها اهي الحلقات الأمامية واضحة وباينة عندي زي ما احنا شايفين. انا ما بقفلش بمنزلقه في نهايه السطر لان انا بشتغل بشكل حلزوني داير داير لغايه ما بخلص ايه الشكل بتاعي كله. طيب كده بقى معانا 12 غرزه حشو في الحلقه الخلفيه. نبتدي بردك السطر اللي جاي نشتغل. بشيل الماركر، السطر ده هيكون حشو تزايد حشو تزايد حشو تزايد لغايه نهايه السطر 6 مرات. بردك كل شغلي في الباك لوب في الحلقه الخلفيه، الاماميه ماليش علاقه بيها، بروح للخلفيه وبخلص بردك خيط البدايه ده معايا لغايه ايه ما اوصل لنهايه الخيط. اشتغلت غرزه في اول فراغ واحنا قلنا حشو وتزايد يعني كده مره حشو، وهنا انكريس تزايد يعني بشتغل 2 حشو في نفس الفراغ، 1 كمان مره 2، وبكرر ده 6 مرات حشو تزايد حشو تزايد لغايه ما اوصل لنهايه السطر، وكله بيكون في الحلقه الخلفيه. رجعت لكم تاني وكده بقى معايا 18 غرزة حشو. عاوزة للبنات المبتدئات الفت انتباهكم لحاجة، السطر اللي بنعمل فيه التزايد بقاعدة التزايد في الدائرة لازم يكون اخر غرزة فيها عدد زوجي من الغرز، يعني تنتهي بغرزتين. لو انت بتشتغلي ولقيتي اخر غرزة معاكي فيها غرزة واحدة بس، يبقى انت وانت بتشتغلي اتلخفنتي في العدد او اتلخبطتي في العدد، فعيدي العدد بتاعك وراجعي تاني وشوفي انت ايه اللخبطة او الخطأ حصل في اي غرزة من الغرز، لغاية ما تتأكدي طبعا ان عندك الغرزة الاخيرة فيها عدد زوجي من الغرز، تعرفي ان العدد معاكي صحيح. طيب السطر ده فيه حشو حشو تزايد، يعني 2 حشو وتزايد في رقم 3. بكرر ده 6 مرات لغاية ما بوصل لنهاية السطر، بيكون معايا 24 غرزة حشو، وكل ده في الحلقة الخلفية في الباك لوب من الغرزة. اول غرزة كل ده في الباك لوب يا بنات، يعني بسيب الحلقة الامامية واروح للخلفية واشتغل كده حشو، نضيف الماركر عشان ما نتلخبطش، وكمان اللي جاي حشو 1 سنجل كروشيه 1 سنجل كروشيه، انكريس تزايد يعني 2 سنجل كروشيه يعني في نفس الفراغ كده 1 كمان مرة 2، وبكرر حشو حشو تزايد
انكريس 1 2 وبكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. بيكون معانا 24 غرزة حشو في الحلقة الخلفية. في السطر الجديد التزايد عندي بيكون 3 حشو تزايد، يعني حشو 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 انكريس تزايد في الغرزة رقم 4. في نهاية السطر بيكون معايا 30 غرزة حشو. اول غرزة بدون تزايد، واحدة حشو، تاني غرزة بدون تزايد، واحدة حشو، تالت غرزة كمان بدون تزايد، واحدة حشو. في رقم 4 انكريس تزايد، يعني 2 حشو في نفس الفراغ. وبكرر دوت 6 مرات. دي طبعا اول تكرار ليا. بكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بيكون معانا 30 غرزة حشو، كل ده في الحلقة الخلفية. بكرر التكرار بتاعي وارجع لكم نكمل مع بعض. السطر الجديد بيكون بردك فيه معايا تزايد. المرة دي بنشتغل 4 حشو، بعد كده انكريس تزايد، يعني بشتغل حشو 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 حشو، وفي رقم 5 بشتغل تزايد. كل ده في الباك لوب في الحلقة الخلفية. 1 حشو، برجع الماركر عندي، 2 3 4 1 2 3 4 انكريس تزايد في رقم 5 1 2 في نفس الفراغ. وبنكرر الخطوة دي لغاية ما بوصل لنهاية السطر. 4 حشو تزايد، 4 حشو تزايد، 4 حشو تزايد. في نهاية السطر بيكون معايا 36 غرزة حشو. بكمل وارجع لكم. السطر اللي جاي بيكون عندي 5 حشو تزايد، يعني بشتغل 5 غرز حشو فوق 5 غرز حشو. في رقم 6 بيكون عندي انكريس تزايد في الحلقة الخلفية من الغرز. باك لوب كل الغرز كده حشو، وارجع تاني الماركر. لازم ارجع الماركر عشان ما انساش المكان اللي انا ابتديت فيه، بدل ما افضل شغاله وفي الاخر ما بقاش عارفه انا كنت فين ورحت فين. ده 1 2 عفوا 3 4 5. رقم 6 انكريس تزايد، بشتغل مرتين في نفس الفراغ، 1 2. وبكرر دوت كمان 5 مرات. يعني دي اول مره. احنا بنكرر 6 مرات التكرار بتاعي. والتكرار بتاعي ده بيكون مكون على اي اساس؟ على الست غرز اللي احنا ابتدينا بيهم. في كل سطر بزود 6 غرز لغايه ما وصلنا للسطر ده. بعد كده هنبتدي نشتغل بطريقه مختلفه بقى عن التزايد في الدائره. تمام. هنبتدي نكرر دوت لغايه نهايه السطر. هنا نهايه السطر بيكون معايا 42 غرزه حشو. في نهايه السطر زي ما احنا شايفين معانا 42 غرزه حشو. السطر اللي جاي هنبتدي نشتغل فيه بطريقه تزايد مختلفه شويه، يعني هشتغل 13 حشو تزايد. هعمل كده مرتين، 13 حشو تزايد، 13 حشو تزايد، وفي نهايه السطر بشتغل 14 حشو. وكل ده بيكون في الحلقه الخلفيه الباك لوب من الغرزه. كده عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. رقم 14 انكريس تزايد، يعني بشتغل فيها مرتين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2. تاني برجع اكرر 13 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. بسم الله الرحمن الرحيم. 11 12 13. رقم 4 انكريس تزايد، 1 2 في نفس الفراغ. هيتبقى لي 14 غرزة بشتغلهم لغاية ما اوصل لنهاية السطر. كله في الحلقة الخلفية ما ننساش. في بداية السطر ده والسطر اللي بعده، يعني السطر اللي جاي والسطر اللي بعده بيكونوا ثبات بنفس العدد، 44 غرزة حشو، يعني ما بعملش اي تزايد. كله في الحلقة الخلفية، غرزة فوق كل غرزة تقابل. باك لوب من الغرزة، يعني في الحلقة الخلفية من الغرزة.
غرزة واحدة فوق كل غرزة ثبات لمسافة سطرين، السطر دوت والسطر كمان اللي بعده، واحد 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 لغاية ما بوصل لنهاية السطر والسطر كمان اللي بعده غرزة واحدة فوق كل غرزة ابن. رجعت لكم تاني. في المرحلة اللي جاية هنبتدي نشتغل بشكل مختلف، هنبتدي نشتغل جزء في الحلقة الخلفية، والجزء التاني زي ما قلنا مع بعض بيكون تحت حرف الفي بالشكل دوت، بحيث ان انا ما يكونش الحلقة الخلفية الامامية اللي احنا سايبينها واضحة معانا. يعني بصوا يا بنات، انا عندي هنا الشغل اهو واضح، ماشيين الحلقة الامامية اللي احنا كنا سايبينها اهي زي ما احنا شايفين، ماشيين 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 ماشيين. هتبصوا تلاقوا ان الخط طبعا بتاع الحلقة الامامية واضح معانا وباين جدا في الشغل. طيب هنبتدي نشتغل ازاي؟ السطر رقم 11، لا عندي هنا سطر رقم 11، هبتدي اشتغل 15 غرزة حشو في الباك لوب يعني الحلقة الخلفية، وارجع اشتغل 11 غرزة حشو عادي تماما تحت الباك لوب والفرونت لوب يعني تحت الضلعين عادي، وابتدي اشتغل بعد منهم 18 غرزة حشو في الباك لوب من الغرزة يعني في الحلقة الخلفية من الغرزة. ده كده بيكون السطر رقم 11. نبتدي نشتغل مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. اول 15 غرزة كنت اقول لكم 5 غرز، اول 15 غرزة بنشتغلهم في الباك لوب كده، 1 2 3 4 باك لوب، 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. طيب ال15 غرزة الأولى في الباك لوب. طيب ال11 اللي جايين بنشتغلهم فين؟ تحت حرف الفي بالكامل. يعني أنا كنت الأول بسيب الحلقة الأمامية وبروح للباك لوب، يعني بسيب الفرونت لوب وبروح للباك لوب أشتغل فيها، لا هنا ولا هستخدم دي ولا هستخدم دي، هنزل من تحت الحلقتين ويكون عندي الفرونت لوب والباك لوب من فوق الإبرة، وأسحب الخيط وأخرج من تحتهم واشتغل غرزة الحشو بتاعتي بشكل طبيعي كده. 1 2 من تحت ايه حرف الفي كله، 3 4 5 6 7 8 9 10 11. طيب كده خلاص احنا عملنا ال11 غرزة اللي بنشتغلهم بشكل طبيعي، وعرفنا ازاي بنشتغل تحت الباك لوب، وعرفنا كمان ازاي نشتغل من تحت حرف الفي بالكامل. هرجع البقية ال18 غرزة الباقيين باك لوب من الغرزة، يعني بسيب الحلقة الأمامية وبروح للحلقة الخلفية غرزة فوق كل غرزة لغاية ما اوصل تاني لبداية السطر، وهم معايا 18 غرزة في الباك لوب من الحلقة او الغرزة. رجعت لكم تاني، وطبعا السطر معانا ثابت على 44 غرزة حشو. سطر رقم 12 بشتغل 14 غرزة في الباك لوب، وبشتغل 13 في تحت الضلعين بشكل عادي، وبشتغل 17 غرزة تانيين في الباك لوب، يعني اول 14 باك لوب الاخيرة 17 باك لوب، اما ال 13 اللي في المنتصف بيكونوا بنشتغلهم بشكل ايه طبيعي. أربعتاشر باك لوب كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. ونبتدي نشتغل 13 تحت حرف الفي بالكامل من تحت هنا يا بنات اهو تحت الضلعين، 1 2 بيكون عندي حلقتين على الابرة ما ننساش، 1 2
يبقى 3 من العدد اللي هو الغرز العادية، 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. بقية الغرز ال17 في الباك لوب بسيب الحلقة الأمامية وبروح للباك لوب وابتدي أشتغل لغاية ما أوصل لنهاية السطر كله في الحلقة الخلفية. رجعت لكم تاني كده. عندنا السطر رقم 13 و14 و15 هنشتغله بالشكل ده. 14 في الحلقة الخلفية باك لوب 14 غرزة، و14 بشتغلهم بشكل عادي، و16 بشتغلهم في الحلقة الخلفية باك لوب من الغرز. يعني بشتغل الثلاث سطور بنفس التكرار ده زي ما احنا شايفين. يعني حتى لو نكتبهم 14 باك لوب، وعندي هنا 14 بردك دول عادي، وعندي هنا 16 باك لوب. بنشتغلهم زي ما بنشتغل مع بعض بنفس الطريقة. اول 14 غرزة في الحلقة الخلفية، وبعد كده 14 غرزة في الحلقة تحت الحلقتين مع بعض، وبعد كده 16 غرزة في الحلقة الخلفية. سطر رقم 13 14 15 3 سطور بنشتغلهم ثبات بنفس الطريقة دي بنفس الاعداد اللي قلناها مع بعض. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني. السطر رقم 16 هنبتدي نشتغل 14 حشو في الحلقة الخلفية، وبعد كده ببتدي اشتغل في الغرز العادية اللي هي بتكون فوق الحلقتين. هشتغل تزايد انكريز، وبعد كده غرزة حشو تزايد حشو 6 مرات. بكرر ده 6 مرات، يعني تزايد حشو تزايد حشو تزايد حشو 6 مرات. بعد كده اشتغل انكريز تزايد، يعني بشتغل تزايد مرة واحدة بعد طبعا ال6 مرات دول، وارجع اشتغل في الباك لوب بشتغل 16 غرزة حشو. نكرر تاني 14 غرزة حشو في الحلقة الخلفية، وبعد كده في تحت الحلقتين اللي هي بشكل عادي او بشكل طبيعي بشتغل تزايد حشو 6 مرات، وبعد كده تزايد مرة واحدة، وبرجع اشتغل في الباك لوب في الحلقة الخلفية 16 غرزة حشو. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بشتغل 14 غرزة حشو في الباك لوب، يعني في الحلقة الخلفية كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. نرجع نشتغل تحت الضلعين، نشتغل حشو من تحت الضلعين بقى انكريس تزايد، يعني بشتغل 2 مرة في نفس الفراغ، 1 كمان مرة 2. دي كده اول مرة. تاني مرة حشو انكريس 1 2. تالت مرة حشو انكريس تزايد، يعني 1 2 في نفس الفراغ. رابع مرة من التكرار حشو انكريس تزايد 1 2. خامس مرة حشو انكريس تزايد 1 2. سادس مرة والأخيرة حشو، بعد كده انكريس تزايد 1 2. كده سادس مرة. بعد كده نشوف احنا عملنا ايه. عفوا لا يا بنات، انا هنا معلش اتلخبطت معاكم في حاجه. المفروض ان احنا بنبتدي بالتزايد ونختم بالحشو. انا عندي اول واحده اهي، معلش نرجع تاني، بعتذر انا عكست المساله شويه. تحت الغرز العاديه هي انكريس تزايد، يعني 1 2. بعد كده حشو انكريس، دي تاني مره 1 2. بعد كده حشو. تالت مرة انكريس 1 2. بعد كده واحدة حشو انكريس 1 2. واحدة حشو.
كده عملنا كام مرة تزايد كده؟ 1 2 3 4 مرات. خامس مرة increase 1 2 بعديها حشو. سادس مرة والأخيرة increase 1 2 بعديها حشو. وبعد ما خلصنا ال6 مرات الغرزة الأخيرة هبتدي أشتغلها increase تزايد 1 2. نرجع نشتغل 16 غرزة حشو في الباك لوب من الغرز. 1 1 1. خلاص بقى أنا مش بعمل تزايد تاني، بقرر بقى إني بشتغل على الباك لوب من السلسلة من الحلقة لغاية ما أوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر هيكون معانا 51 غرزة حشو. رجعت لكم تاني السطر رقم 17 بيكون معايا 49 غرزة حشو. في السطر ده هنبتدي نعمل تناقص ديكريس، هنبتدي نشتغل 14 غرزة في الباك لوب و14 غرزة حشو في الباك لوب. وعندي بعد كده في الغرز العادية بيكون عندي في الأول خالص تناقص ديكريس، وبعد كده 16 حشو، بعد كده تناقص، وبعد كده بشتغل غرزة حشو واحدة، ده بشكل طبيعي تحت حرف الفي بالكامل. وبعد كده 15 غرزة حشو في الباك لوب من الغرز. 14 غرزة في الباك لوب. بسم الله كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. كده اشتغلنا 14 غرزة في الباك لوب. طيب تعالوا نبتدي بقى في الغرز العادية بشكل طبيعي، نعمل تناقص ديكريس، وبعد كده 16 حشو، وبعد كده نعمل تناقص تاني، وبعد كده غرزة حشو واحدة. طيب مش عايزين نتلخبط طبعا، عشان كده بكتب معاكم بالورقة وبالإب يعني بالقلم، علشان خاطر بنطبق قدام عينين عملي وكمان نظري على الورقة والقلم. بنبتديها بتناقص ديكريس. ازاي بعمل التناقص؟ عندي نوعين من التناقص، في التناقص الخفي وفي اللي هو انفيزبل ديكريس، وعندي التناقص العادي اللي احنا بنشتغله من تحت الغرزتين على طول، تحت الضلعين على طول، اللي هو بيكون عندي ان ببتدي اشتغل بالطريقة الخفية. لما بشتغل من تحت حرف الفي افضل ان احنا نعمل التناقص ديكريس بالطريقة الخفية، ان انا بدخل في الحلقة الامامية لاول غرزة، وبدخل كمان في الحلقة الامامية لتاني غرزة زي ما احنا شايفين، بسحب الخيط وبخرج من تحتهم، بتكون معايا على الابرة حلقتين بسحب الخيط واخرج منه. بعد كده ببتدي اشتغل 16 غرزة حشو بشكل طبيعي من تحت الضلعين. 1 بنكمل كده 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. بعد ما عملنا 16 غرزة حشو بعد كده بعمل ديكريس، بدخل في الحلقة الأمامية للغرزة الأولى والحلقة الأمامية للغرزة اللي بعدها، أسحب الخيط وأخرج، معايا حلقتين بسحب الخيط وأخرج منهم زي ما احنا شايفين. بعد كده غرزة حشو واحدة، وبعد كده ابتدي اشتغل 15 غرزة حشو على الباك لوب الحلقة الخلفية من الغرزة لغاية ما اوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني والسطر رقم 18 عفوا بيكون عندي فيه 14 غرزة حشو في الحلقة الخلفية، وبعد كده 20 غرزة حشو بشكل طبيعي، وبعد كده 15 غرزة حشو في الحلقة الخلفية. بنشتغلهم بشكل طبيعي زي ما شرحنا مع بعض. عفوا. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية خالص بيكون عندي 14 حشو في الحلقة الخلفية الباك لوب. 1 2 3 4 5 6
عفوا 6 7 بسم الله الرحمن الرحيم 8 9 10 11 12 13 14. نبتدي نشتغل 20 غرزة حشو من تحت حرف الفي بالكامل تحت الضلعين. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 عفوا 18 19 20. نبتدي نشتغل بقية الغرز الباقية عندنا وهم 15 غرزة في الباك لوب في الحلقة الخلفية من الغرزة. بكمل لنهاية السطر وارجع لكم تاني. السطر رقم 19 ببتدي بتناقص ديكريس، وبعد كده 12 حشو، وبعد كده غرزة حشو واحدة. كل ده بيكون في الباك لوب من الغرز اللي هي طبعا الاولانية، دول العدد اللي احنا عديناه. برجع بشتغل فيه بشكل طبيعي تحت حرف الفي، غرزة حشو واحدة، بعد كده تناقص ديكريس، بعد كده 14 غرزة حشو، بعد كده تناقص زي ما احنا شايفين، وبعد كده دول كلهم بيكونوا تحت حرف الفي بشكل طبيعي. بعد كده بشتغل غرزة حشو، بعديها بشتغل 15 غرزة حشو تناقص هنا عندي، وبعديها غرزة حشو. عفوا يا بنات، انا بكمل بعد التناقص ده غرزة حشو تحت حرف الفي عادي. بعد كده ببتدي اشتغل 15 غرزة حشو تحت الباك لوب من الغرزة، بيكون معايا في النهاية 46 غرزة حشو. بنشتغلهم بالطريقة اللي هنشوفها مع بعض دلوقتي. انا شرحت معاكم التناقص الخفي، دلوقتي بنبتدي نشرح مع بعض التناقص العادي. طبعا لو حابين تشتغلوا بالتناقص الخفي مفيش مشكلة، بس هيكون في صعوبة شوية بالنسبة للبنات المبتدئات. ان انا في التناقص الخفي اللي هو ديكريس كنت بشتغل في الحلقة الامامية والحلقة الامامية من الغرزتين اللي هي بنعمل عليهم تناقص. طيب انا هنا بما اني بشتغل في الباك لوب، انا المفروض ان بداية السطر عندي بتكون في الباك لوب من الغرزة، وعايزة اعمل تناقص على اول غرزتين. اما ان انا اشتغل على الحلقتين الخلفيين، ان انا بدخل على الحلقة الخلفية الاولى وارجع ادخل على الحلقة الخلفية التانية واسحب الخيط واخرج من تحت الحلقتين، وهتكون فيها صعوبة شوية زي ما احنا شايفين، وارجع اسحب الخيط واخرج من تحت الحلقتين. دي الطريقة الخفية بس على الحلقات الخلفية مش الامامية. طيب انا لو مش هشتغل بالتناقص الخفي هعمل ايه يا رندا؟ هدخل في الباك لوب للغرزة الاولى، اسحب الخيط واخرج، ومعايا الحلقة زي ما هي على الابرة، وارجع ادخل في الحلقة اللي بعدها الغرزة اللي بعدها الحلقة الخلفية، اسحب الخيط واخرج، ومعايا الحلقة على الابرة. معانا كده 3 حلقات هسحب الخيط واخرج منهم هما ال3. ايهما تفضلين الطريقة دي او الطريقة دي؟ الاتنين صح ومش هتعمل معاكي اي اختلاف في الشكل. طيب احنا كده شرحنا طريقة التناقص الخفي وطريقة التناقص العادي، وقلنا مع بعض الباترون بتاعنا طبعا اللي هو ايه، قلناه مع بعض لغاية السطر رقم 19. بكمل بنفس الطريقة بقى، انا زي ما قلت معاكم بشتغل التناقص في بداية السطر، بعد كده 12 حشو، كل ده في الحلقة الخلفية. برجع اشتغل حشو، وبعد كده تناقص، بعد كده 14 حشو، بعد كده تناقص، بعد كده حشو واحدة، ده بيكون تحت حرف الفي بشكل طبيعي. بعد كده برجع 15 حشو في الباك لوب من الغرزة. السطر رقم 20 بنشتغل ديكريس، وبعد كده 9 غرزة حشو، بعد كده ديكريس يعني تناقص، يعني تناقص 9 حشو تناقص، بعد كده غرزة حشو واحدة في الباك لوب من الغرزة. ارجع اشتغل 9 غرزة حشو، بعد كده ديكريس تناقص، بعد كده عندي 6 غرزة حشو بشتغلهم بشكل طبيعي تحت حرف الفي. ارجع اشتغل 3 غرزة حشو، بعد كده ديكريس، بعد كده 10 غرزة حشو في الباك لوب من الغرزة. كده بكون خلصت السطر رقم 20. السطر رقم 21 بنبتدي ديكريس تناقص، بعد كده 5 غرزة حشو، بعد كده ديكريس تناقص، بعد كده 3 غرزة حشو، كل ده في الحلقة الخلفية من الغرزة. الخطوة التانية بيكون عندي 2 حشو، وبعد كده اهو بسم الله الرحمن الرحيم 2 حشو، بعد كده ببتدي اشتغل ديكريس، حرف السي هنا ديكريس، وبعد كده 5 غرزة حشو. بكرر ده مرتين، ديكريس 5 حشو، ديكريس 5 حشو،
بعد كده ده بيكون تحت حرف الفي بالكامل. اخر خطوة اللي هي بتكون عندي ديكريس 5 غرزة حشو، بكررهم مرتين في الباك لوب من الغرزة. نبتدي السطرين اللي في الاخر رقم 22 و23، عندي ديكريس 4 حشو، ديكريس 3 حشو، يعني تناقص 4 حشو تناقص 3 حشو في الحلقة الخلفية من الغرزة. نرجع تحت الحلقتين من الغرزة، بشتغل حشو ديكريس يعني تناقص، بعد كده 4 حشو، بعد كده تناقص 3 حشو، ده تحت حرف الفي. بعد كده في النهاية خالص بشتغل غرزة حشو ديكريس مرتين، بعمل ده مرتين، وبعد كده 4 غرزة لا عفوا يا بنات، ديكريس تناقص 4 حشو، ديكريس تناقص 4 حشو، بعمل ده مرتين. عندي السطر رقم 23، 2 تناقص 2 ديكريس، 2 تناقص، بعد كده غرزة حشو، بعد كده 2 ديكريس يعني 2 تناقص كمان مرة، يعني بعمل غرزتين غرزتين، كل 2 فيهم في حلقة واحدة، بعد كده غرزة حشو واحدة، كل ده في الباك لوب من الغرزة. نرجع في تحت الضلعين، بشتغل 2 تناقص 2 ديكريس يعني تناقص مرتين، وبعد كده غرزة حشو، بكرر ده مرتين، ده تحت حرف الفي طبعا، لكن هنا في الباك لوب طبعا من الغرزة اخر خطوة عندي بتكون حشو، بعد كده 2 ديكريس يعني 2 تناقص، وبعد كده حشو مرتين، يعني 2 تناقص حشو 2 تناقص حشو، وبعد كده بكمل في النهاية خالص بيكون عندي 18 غرزة حشو، بتكون كده خلصنا رأس الخروف. اكمل بقى لغاية ما اوصل لنهاية رأس الخروف وارجع لكم نركب الشعر مع بعض بنفس الطريقة اللي احنا شايفينها دي مع بعض. رجعت لكم تاني بعد ما حاشين الراس زي ما احنا شايفين بالفايبر، خلاص مش محتاجين الماركر في المرحلة دي، وكمان هنبتدي نقص الخيط. هسيب مسافة تكون كافية ان انا اقدر بعد كده اخيط الرأس في جسم الخروف، وبعد كده بسحب الخيط واخرج بالشكل ده كده. خلاص بتكون الرأس عندنا جاهزة زي ما احنا شايفين. هنبص نلاقي ان في طبعا جزئية اللي هي كنا بنشتغلها بشكل طبيعي تحت حرف الفي، هتبصوا تلاقوا ان هي ايه، مدياني شكل وش الخروف بالشكل ده. والجزئية اللي ورا هتبصوا تلاقوا ان عندي الحلقات الامامية باينة اللي احنا كنا سايبينها، ومن فوق برضك هتبصوا تلاقينا ماشيين بشكل حلزوني. طيب نبتدي بقى نركب الشعر او نشتغل الشعر زي ما احنا شايفينه المفلفل الجميل ده كيرلي. نبتدي اول حاجة بعملها بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حالة على الهواء، بدخل اقفلها عقدة بداية. هاجي عندي هنا من اول سطر اللي ابتديت اشتغله، اللي هي اشوف اول غرزة كانت عندي فين، لقينا 1 2 3 4 5 6، اول غرزة اهي، اول حلقة امامية كنا سايبينها اهي بالشكل ده. بنزل من تحت الحلقة الامامية، اسحب الخيط واخرج منها، ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة ابتدي اشتغل 4 سلسلة، 1 2 3 4. هنبص نلاقي هيقابلني الحلقة الامامية رقم 2 اهي في البداية، بس هو اول سطر بيكون صعب، لكن بعد كده الحلقات بتكون سهلة ان انا ادخل فيها. بنزل من تحتها الحلقة الامامية بالشكل ده، اسحب الخيط واخرج من تحتها، وكمان من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة 4 سلسلة، 1 2 3 4. الحلقة الأمامية اللي بعدها بصوا خلاص الشغل يبتدي يبقى سهل معايا. غرزة منزلقة، بكرر 1 2 3 4 سلسلة، واروح للحلقة الأمامية اللي بعدها، الغرزة اللي بعدها اشبك من تحتها بغرزة منزلقة، اسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة. طيب نسحب بس الخيط كده شوية، الخيط اللي هو البداية ده اللي طالع عندي ببتدي اسحبه اهو من منتصف الرأس عندي لغاية ما ادخله ايه داخل الرأس، اخفيه بس بالشكل ده، وابتدي بقى اكمل تاني لغاية ما اوصل لغاية فين يا بنات. بصوا ببتدي اشتغل بسم الله الرحمن الرحيم 4 سلسلة، 1 2 3 4، والسلسلة الحلقة اللي هي حرف
الفرونت لوب الحلقة الامامية من حرف الفي للغرزة اللي بعدها. 1 2 3 4 منزلقة من تحت الحلقة الامامية اللي بعدها. 1 2 3 4. وهتبصوا تلاقوا ان احنا بصوا ماشيين ازاي اهو. هتبصوا تلاقوا ماشيين كده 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 كده. هنمشي لغاية ما نوصل لغاية فين. هتبصوا تلاقوا ان احنا لغاية السطر ده عندنا حلقات امامية حلزوني. بعد كده هنبص نلاقي نفسي ان احنا هنا في حلقات الامامية دي، وفي المنتصف هنا مفيش. طيب هنعمل ايه في المرحلة دي؟ هبتدي اشتغل. انا طبعا لو اخر حاجة عندي هنا وصلت لها ووصلت للمكان ده، هبتدي اشتغل اخر غرزة عندي هنا، وبعد كده 4 سلسلة وانزل اشتغل من تحت هنا. يعني بنزل السطر اللي بعده وارجع تاني كده، وارجع اشتغل انزل السطر اللي بعده وانزل ارجع للناحية التانية، وهكذا كده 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 لغاية ما بوصل لنهاية السطر. اخر سطر خالص هبتدي بردك اشتغل على الحلقات كلها الامامية. بكمل رأس الخروف وارجع لكم نكمل جسم الخروف مع بعض، وكمان الفستان والفيونكة، ونكمل كل التفاصيل اللي ناقصانا مع بعض. رجعت لكم تاني بكده، بنكون خلاص خلصنا الراس زي ما احنا شايفين، وهقول لكم الاماكن اللي هنركب فيها العيون والانف، وطبعا ونعمل الخط بتاع الفم. احنا بالنسبة للعيون هنبتدي نعد من فوق من اول سطر بعد ما ركبنا الشعر. 1 2 3 4 5 6. في السطر رقم 6 من اليمين ببتدي اعد غرزة 2 رقم 3 من بعدها على طول بحط علامة، وهنا بردك 1 2 ورقم 3 بحط من بعدها علامة، وخط الانف بيكون في المنتصف كده، وبعد كده بننزل بخط الفم زي ما احنا شايفين. العيون زي ما احنا حابين، لو عندك خرز اسود حطيه، لو عندك ازرار زراير سمرة زي ما احنا شايفين هتكون حلوة قوي، يعني تديني نفس نتيجة الخرز. لو عندك العيون اللي بتتباع جاهزة بنلزقها بمسدس الشمع او بالغيرة بردك بتكون حلوة قوي وجميلة ومميزة في نفس الوقت، وبيكون في منها اشكال كتير والوان كتير كمان. وكان في فيديو شرحت معاكم طريقة عمل العيون دي من شرايط الادوية اللي بتكون خلاص خلصت عندنا، ان احنا طبعا بنبتدي نقص الشريط، ولو حابين تتفرجوا على الفيديو اتمنى طبعا ان هو ينول اعجابكم. طيب في المرحلة دي في المكان ده طبعا انا هبتدي بقى ايه نعمل خط الفم. وعلى فكرة كمان العين احنا ممكن مش شرط ان احنا نركب لها ازرار او خرز او اي حاجة، لا احنا ممكن بالخيط والابرة بردك نعمل دائرة صغننة في نفس المكان ونعمل العيون. بصوا يعني الانف بتكون حاجة بسيطة جدا، ان انا بدخل من هنا وبخرج من هنا وارجع تاني مرة او مرتين من نفس المكان لنفس المكان. مش حاجة كتير يعني، خلاص كده كمان مرة وبس. بالشكل ده تمام خلاص. لو خلاص الخيط مش هيكفي نعمل بيه حاجة تاني بدخله من ضمن الحشو بالشكل ده. نجيب اللون الاسمر، فتلة مش كبيرة بردك، هدخل من الداخل كده وباجي هنا بداخل بس الاحمر ده شوية، وبنفس الطريقة بنزل تاني لنفس المكان اللي انا كنت فيه، وكمان مرة وخلاص. كل الخيوط زي ما اتفقنا مع بعض هو في الداخل مع الحشو. والعيون زي ما اتفقنا مع بعض انا شخصيا بفكر اركب ايه ازرار او خرزات سمراء، هتكون بالشكل ده. بس طبعا عشان هتاخد مننا وقت في الخياطه، هي مجرد بس ان انا بخيطها او بمسدس الشمع بنلزق كده. بنكون خلاص خلصنا من الراس او خلصنا الراس. كل اللي باقي فيها ايه الاذن الودان بتاعتنا اهي بتكون بالشكل ده. تعالوا بقى نعملها مع بعض. انا عملت جزء، واحنا بنعمل قطعتين، قطعة باللون اللي هو لون البشرة والقطعة التانية باللون الابيض.
بسم الله الرحمن الرحيم. نبتدي نعمل دائرة سحرية على 2 من الأصابع أو على صباع واحد، مفيش مشكلة. وداخل الدائرة السحرية بكون 6 حشو، برتفع سلسلة. السلسلة بتقفلي طبعا الدائرة السحرية، وفي نفس الوقت هي بتكون ارتفاع غرزة الحشو. بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6. نشد خيط البداية، نقفل الدائرة السحرية، نبتدي نشتغل. اول غرزة بشتغل عليها 2 حشو انكريس تزايد، بس هنشتغلها بشكل مختلف شوية. كده 1، نضيف الماركر كمان في نفس الفراغ غرزة حشو تانية 2. الغرزة اللي جاية بيكون فيها 2 نصف عمود 2 هاف دبل كروشيه. ازاي بنشتغل النصف عمود؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى حلقتين، بدخل فراغي ومعايا طبعا خيط البداية بخفيه معايا في الخلف، اسحب الخيط واخرج. معانا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من ال3 مرة واحدة. كمان مرة في نفس الفراغ نصف عمود. الفراغ اللي جاي بيكون عمود بلفة. وازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة وبدخل في نفس الفراغ، اسحب الخيط واخرج. في النصف عمود كنت بسحب من ال3 حلقات، في العمود بلفة بلف واسحب من حلقتين، يتبقوا 2 بلف واسحب منهم. يبقى كده الفراغ ده اشتغلت فيه 2 عمود بلفة. الفراغ اللي جاي كمان فيه 2 عمود بلفة 2 دبل كروشيه. 1 2. الفراغ اللي جاي 2 نصف عمود 2 هاف دبل كروشيه. 1 2. اخر فراغ بيكون فيه 2 حشو. 1 2 حشو. السطر اللي جاي بيكون السطر الاخير قبل طبعا ما نبتدي نشبك الودنين في بعض. الغرزة الاولى بيكون فيها 1 حشو، واحدة بس، واللي جاية 2 حشو 2 سنجل كروشيه. 1 2. اللي جاية نصف عمود، واللي بعدها 2 نصف عمود. 1 2. اللي جاية عمود بلفة 1، واللي جاية 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 نكمل 2. احنا كده اشتغلنا عمود عمودين، اللي جاي كمان عمود، واللي بعده عمودين. 1 2. اللي بعده نصف عمود، اللي بعده 2 نصف عمود. 1 2. اللي بعده حشو، والاخيرة 2 حشو في نفس الفراغ. 1 2. طيب انا لما باجي انا كده دي نفس اللي انا عاملاها هنا باللون زي ما احنا شايفين البيج. بعد ما بخلص بسيب مسافة بسيطة من الخيط، وبعد كده ببتدي الف الخيط واخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة واقص الخيط. بنبتدي بقى نجيب القطعة التانية، مش محتاجة الماركر خلاص. هنا بجيب الاذن التانية اهي، خلينا حتى على الوش ده، بس انا عايزة اشتغل على الوش ده. بدخل الخيط ده لجوه، وباجي هنا اي خيوط عندك ربطات خيوط البداية خيوط النهاية خليها عندك من داخل الشعر. هنبتدي ندخل في الغرزة دي مرة بدون اي ارتفاع، وادخل في الغرزة اللي وراها مرة. عندي كده 18 غرزة، بشتغل على كل غرزتين مع بعض غرزة حشو. 1 غرزة من هنا وغرزة من هنا وعليهم غرزة حشو كده 2، وهكذا 3 4
4 وبكمل لغاية ما بوصل للنهاية. كده خلاص اشتغلنا 18 على 18 واصبح عندي ده شكل الاذن. بدخل بقى، بصوا بطبق كده الاذن، بخلي البيج من جوه واخلي الابيض هو اللي من بره. هاجي هنا، انا واقفه في المكان ده، هاجي عند المكان ده وهدخل هنا وهنا واسحب غرزه منزلقه. انا محتاجه ان الودن او الاذن تكون مضمومه على بعضها بالشكل ده. كده هسحب غرزه سلسله زي ما احنا شايفين بعد طبعا ما بكون قصيت الخيط، وببتدي اخيط الودان. بتكون الودان عندي هنا اهو، بتكون في نفس الخط بتاع العيون. باجي في الجنب هنا بركب واحده من هنا وبركب واحده من هنا بالخيط وبالابره بشكل بسيط جدا. مش هطول عليكم طبعا، دي حاجه احنا بنعملها عادي مفيش اي مشكله. تمام، نبتدي نكمل كده خلاص الراس والاذن. تمام، نبتدي نكمل القدم واليد وجسم الخروفه بتاعتنا، وبعد كده نعمل الفستان والفيونكه وديل الخروفه. يلا بينا نبتدي نشتغل مع بعض رجلين مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. بنبتدي نعمل القدم باللون البطيخي او الاحمر او اي لون انت حابه تكوني بيه لون رجلين الخروف. ببتدي اكون دائره سحريه على صباع او صباعين. بسم الله الرحمن الرحيم. داخل الدائرة السحرية ببتدي أكون 6 غرزة حشو وارتفاع سلسلة نقفل بيها الدائرة السحرية وبيكون ارتفاع غرزة الحشو، وبعد كده ببتدي أشتغل 6 غرزة حشو. بسم الله كده 1 2 3 4 5 6. بعد ما خلصنا 6 غرزة حشو بشد خيط البداية بقفل منتصف أو سنتر الدائرة. السطر الجاي انكريز تزايد، يعني بعمل تزايد على السطر بتاعي كله. فوق كل غرزة بشتغل غرزتين، بيكون معايا بدل معايا 6 ببتدي اشتغل على كل غرزة مرتين، بيكون معانا 12 غرزة حشو. بدخل في اول غرزة ومعايا خيط البداية، اسحب الخيط واخرج واشتغل كده 1، اضيف الماركر او الفتلة، كمان مرة في نفس الفراغ كمان غرزة حشو، يبقى كده 2. الفراغ رقم 2 1 2. فراغ رقم 3 فراغ رقم 4 تزايد 1 2. فراغ رقم 5 1 2. فراغ رقم 6 والاخير 1 2. اصبح معايا 12 غرزة حشو. السطر اللي جاي ببتدي اشتغل حشو تزايد حشو تزايد لغاية ما بوصل لنهاية السطر، بيكون معايا 18 غرزة حشو. طيب البنات اللي مش معاها ماركر، ازاي يا رندا بنشتغل عملي؟ نجيب بس خيط مختلف بفتلة خيط مختلف، بجيب الخيط واضيفه كده، بصوا ما بينه وبين الابرة، يعني ما بين الابرة اهي قبل ما ابتدي اشتغل السطر بتاعي الجديد. هنبتدي نشتغل اول غرزة فوقيها حشو، ورقم 2 انكريز تزايد 1 2 في نفس الفراغ، وبكرر دوت لغاية النهاية 6 مرات. دي اول مرة من التكرار حشو، واللي بعدها انكريز تزايد 1 2 لغاية ما بوصل الى نهاية السطر، بيكون معايا 18 غرزة حشو. كده خلاص خلصنا السطر بتاعنا، وكده القدم بتاعتنا تمام. عايزين نبتدي نشتغل بشكل يرفع الشغل لفوق. هنشتغل في الحلقة الخلفية في الباك لوب من الغرزة او اللي هي شكل حرف الفي او السلسلة دي. طيب احنا كده شفنا الخيط ده، لو انا مش معايا ماركر هشتغل بيه ازاي؟ تمام يا بنات، هنبتدي نشتغل في الحلقة الخلفية بنفس العدد ثبات 18 غرزة حشو. انا عندي هنا دي اول غرزة، بسيب الحلقة الامامية مشتغلش فيها واروح للباك لوب اشتغل غرزة حشو، يعني غرزة حشو واحدة فوق كل غرزة حشو بتقابلني، بس عشان الخيوط ما تلخبطش الدنيا قدامكم فبستسهل الماركر ده. لكن زي ما احنا شفنا لو مش معاكي ماركر بفتلة خيط مختلفة واقضي المأمورية مفيش اي مشكلة. كده تاني غرزة كله في الباك لوب، بسيب الحلقة الامامية واروح للحلقة الخلفية وابتدي اشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو بتقابلني. والسطرين اللي جايين هشتغل سطرين رقم 5 و6 18 غرزة حشو، بس هشتغلهم من تحت حرف الفي. هكمل السطر ده وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض ونشوف هنشتغل السطر اللي جاي واللي بعده ازاي مع بعض.
كده بكون خلاص خلصت السطر ده. وتبصوا بعد ما اشتغلنا السطر هتبصوا تلاقوا ان الحلقة الامامية هي اللي ظهرت عندي، وتحول الشغل عندي بشكل الطبق، يعني مجوف للداخل زي ما احنا شايفين، وده طبعا المطلوب. علشان كده اشتغلنا ايه على الحلقة الخلفية الباكلوب. السطر اللي جاي والسطر اللي بعده بشتغل غرزة فوق كل غرزة، بس من تحت حرف الفي كامل. تمام يا بنات؟ 18 غرزة حشو لمسافة سطرين 2 راوند بنفس العدد. بكمل بقى السطر ده والسطر كمان اللي بعده بنفس العدد وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده عدينا سطرين بنفس العدد 18 غرزة حشو. قبل ما انهي السطر بتاعي هرجع الغرزة الاخيرة علشان انا عاوزة اضيف اللون البيج تاني. ببتدي اشغل غرزة الحشو بتاعتي، بيكون معايا حلقة، بدخل الفراغ الاخير اسحب الخيط واخرج، كده معايا حلقتين. هسيب الخيط دوت وابتدي اجيب الخيط الجديد، بقفل عقد البداية، بسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين اللي عندي على الابرة. الخيط القديم اهو زي ما هو. هبتدي اشيل الماركر، مش محتاجاه في السطر دوت. ليه؟ لان انا معايا لون مختلف، فهبتدي اعرف انا بدايتي فين ونهايتي فين. بشتغل فين يا بنات؟ بشتغل على الحلقة الخلفية، بسيب الحلقة الامامية وبروح للباكلوب ابتدي اشتغل. طيب بنشتغل 5 حشو كده. 1 خلاص انا مش محتاجة اللون الاحمر، اسيب منه مسافة وابتدي اقصه. شكرا. بكرر كلامي تاني، شغلي كله بيكون في الباكلوب الحلقة الخلفية من الغرزة او السلسلة. 2 3 4 5 ونبتدي نعمل 4 مرات تناقص. طيب احنا قلنا مع بعض لما بشتغل على الحلقة الخلفية، لما باجي اعمل تناقص خفيف باخد الحلقة الامامية على الحلقة مع الحلقة الامامية اللي بعدها. بالنسبة طبعا لو انا شغالة على الحلقة الخلفية باخد الخلفية مع الخلفية، اللي هي انت بتدخلي في الحلقة الخلفية كده وتدخلي في الحلقة الخلفية اللي بعدها، نسحب الخيط ونخرج من الحلقتين. بكده بقى معاكي كده حلقتين، بسحب الخيط واخرج منه. دي طريقة. وممكن ادخل من تحت الحلقة الخلفية اسحب الخيط واخرج واخلي الحلقة دي، وادخل من تحت الخلفية للغرزة اللي بعدها واخلي معايا الحلقة 3 حلقات اسحب الخيط واخرج منه. الطريقة دي بتكون يعني مش بتبين اي فراغات، لكن الطريقة التانية بتبين شوية من الفراغات. تمام يا بنات؟ لكن ايهما اسهل سهلي على روحك، مفيش اي مشكلة. ده تاني مرة بنعمل فيها تناقص. تالت مرة، رابع مرة ديكريس تناقص. وبعد كده برجع اشتغل كمان 5 غرزة حشو في الحلقة الخلفية. كل شغل السطر ده 1 2 3 4 5. كده هنبتدي نرجع تاني الماركر علشان خاطر ايه نبتدي نعرف الاماكن بتاعتنا. طيب كده بقى معايا 14 غرزة حشو. السطر الجاي هبتدي اشتغل 5 حشو 2 تناقص 5 حشو بنفس اللون، بس هشتغلها فين؟ عادي بقى تحت حرف الفي. كده 1 2 3 4 لو حسيتي ان خيط البداية هيخرج معاكي لبره شديه لجوه. ده 1 2 3 4 5 وديكريس تناقص. كده بقى انا ممكن اخد الحلقة الامامية مع الحلقة الامامية ليه يا رندا؟ لان انا كده كده شغالة من تحت الغرزة كلها، فبالتالي ما عنديش اي مشكلة. تمام. بعد كده هرجع تاني واشتغل 5 عفوا احنا بنشتغل 5 حشو 2 تناقص. كده اول تناقص وده تاني تناقص، وبعد كده 5 حشو 1 2 3 4 5. طيب السطر اللي جاي بنبتدي نشتغل فيه ازاي؟ بس طبعا قبل ما نبتدي نشتغل السطر اللي جاي نبتدي بقى نحشي
الفايبر عشان لما ابتدي اعمل تناقص اكتر من كده ما يكونش ايه في مشكلة معايا. عندك خيوط طبعا اللي هي الخيوط اللي بتكون صغنططة دي، احنا اتفقنا مع بعض في اكتر من شغل عملناه مع بعض اميجرومي، ما برميش قطع الخيوط الصغيرة، بشيلها في كيس لحد ما ابتدي اعمل بيها عرايس او اي شغل اميجرومي. طيب السطر اللي جاي هبتدي اضيف اللون الابيض، معنى كده ان انا هرجع تاني الغرزة الاخيرة ونشتغلها زي ما غيرنا بالظبط للون البيج. ادخل اسحب الخيط واخرج واجيب اللون الابيض، نقفل عقد البداية واسحبه من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة، وخيوط اللي هي طبعا خيط البداية مع الخيط البيج بيكونوا عندي في الخلف. الماركر السطر ده مش محتاجاه. بسيب مسافة من البيج واقص الخيط. طيب السطر ده هنبتدي نشتغل باللون الابيض، هنشتغله عادي مش هشتغل في الحلقة الخلفية. الحلقة الخلفية هتكون في السطر اللي جاي. بشتغل 5 حشو تناقص، 5 حشو. بسم الله كده، 1 2 3 4، ممكن نسيب بقى خيط البداية هنا دلوقتي، 5، وابتدي تناقص غرزتين مع بعض ديكريس، بعد كده 5 حشو، 1 2 3 4 5 كده اهو اضفنا اللون الابيض. طيب السطر اللي جاي محتاجة اشتغل على الحلقة الخلفية. هنشتغله ازاي؟ بيكون عندي بشتغل بطريقة معينة عفوا، بشتغل تزايد حشو مرتين، يعني تزايد حشو تزايد حشو، وارجع اعمل 3 تزايد وبعد كده حشو تزايد مرتين. بنبتدي نشتغل. احنا قلنا مع بعض طبعا انا اول حاجة ببتدي بعملها تزايد، يبقى غرزتين في اول غرزة، بس هشتغل في الباك لوب من الغرزة. شفتوا انا نفسي كنت هنسى. هبتدي ادخل اسيب الامامية واروح للحلقة الخلفية كده، 1 كمان مرة، 2 في اول فراغ. الغرزة اللي بعدها حشو واحدة 1 سنجل كروشيه، اللي بعدها 2 سنجل كروشيه، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 بعد كده 1 سنجل كروشيه في الفراغ اللي بعده. زي ما احنا شايفين احنا كده عملنا ايه؟ عملنا تزايد حشو تزايد حشو مرتين. هنعمل 3 تزايد، يعني 2 سنجل كروشيه في الفراغ اللي جاي، انكريز 1 2، الغرزة اللي جاية كمان تزايد انكريز 1 2، الغرزة كمان اللي جاية رقم 3 انكريز، يعني عندي فيها 1 2. ارجع حشو المرة دي تزايد انكريز 1 2، واللي بعدها حشو، واخر غرزة عندي انكريز تزايد، يعني 1 2 زي ما احنا شايفين. انا طبعا كان السطر عفوا اللي فات كان معايا خلاص 11 غرزة حشو، رجعت تاني السطر ده بقى معايا 18 غرزة حشو. نبتدي نشتغل السطر اللي جاي 4 حشو تزايد، 8 حشو تزايد. هنبتدي نشتغل عادي تحت حرف الفي كده، 1 2 3 4 انكريز 1 2 في نفس الفراغ، وارجع اشتغل 8 حشو. بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 انكريز تزايد 1
2 في نفس الفراغ. وبكمل، هيتبقى عندي 4 غرزة حشو. 1 2 3 4. بالشكل دوت كده بكون خلاص خلصت الرجل. الاتنين بعملهم زي بعض، يعني انا عندي هنا دي بنفس الشكل بنفس الاعداد اللي احنا اشتغلناها في القدم التانية. هبتدي اشيل بقى الماركر واجيب القدم التانية. هنا انا بشتغل عندي هنا من الظهر، بصوا اهو دي هنا هيكون اول غرزة عندي. انا اشتغلت هنا اخر غرزة، بروح بقى للغرزة اللي بعدها وابتدي اشتغل اول غرزة حشو عندي، بتكون في بداية تشبيك القدمين مع بعض. وابتدي اشتغل على الغرز بتاعتي كلها كده. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. كل قدم منهم بيكون معاكي 20 غرزة حشو. خلصت هنا القدم دي، بروح بقى للقدم التانية، دي اخر غرزة اشتغلتها، بروح اشتغل في الغرزة اللي بعدها واشتغل لغاية ما بوصل لمكان الماركر. بيكون معايا 40 غرزة حشو على السطر كله. الجزء ده لو حاسينه عفوا ان هو ضيق شوية، في النهاية خالص بالخيط وبالإبرة بنبتدي نخيطه ايه بالخيط وبالإبرة عادي، مفيش اي مشكلة، نسد الفراغ دوت. لكن واحنا ماشيين عادي كده هتبصوا تلاقوا ان هو مفيش اي مشكلة. هكمل لغاية نهاية السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. بس قبل ما اكمل لنهاية السطر هنبتدي نعمل خطوة مع بعض. فتلة خيط تانية مختلفة واقفلها عقدة بداية، واجي هنا فاكرين المكان اللي كنت بشتغل فيه في الحلقة الخلفية اهو، هبتدي انزل من تحت الحلقات اللي هي الامامية بقى اللي احنا كنا سايبينها، واسحب الخيط واخرج من هنا ومن هنا بمنزلقة. تمام. 3 سلسلة، 1 2 3، واروح للسلسلة اللي بعدها الحلقة الامامية اللي بعدها عفوا، واشبك بغرزة منزلقة سليب ستيتش. 1 2 3، واروح للحرف الامامي اللي بعده ومنزلقة، وبفضل اعمل 3 سلسلة منزلقة لغاية ما اوصل تاني لاول السطر، وبعد كده ببتدي اسحب الخيوط دي من الداخل. رجعت لكم تاني وكده خلاص خلصنا الكورنيش بتاع الرجلين اللي هو الجميل ده زي ما احنا شايفينه بتاع البنطلون. بعد كده السطر اللي جاي هنبتدي نعمل تزايد. ابتدي اشتغل 6 غرزة حشو، بعد كده 34 بعد كده بعمل تزايد، وبعد كده 34 غرزة حشو، يعني 6 تزايد و34. دي اول غرزة عادي بشتغل 1 2 3 4 5 6. بعد كده ابتدي اعمل تزايد انكريز 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2، وبعد كده ابتدي اكمل لغاية ما اوصل لنهاية السطر بغرزة حشو فوق كل غرزة حشو بتقابلني. في نهاية السطر بيكون معايا 42 غرزة حشو. السطر اللي جاي بيكون معايا 36 غرزة حشو، مرتين تزايد، وبعد كده 4 غرزة حشو كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
20 عفوا 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 وبعد كده ببتدي اعمل انكريز تزايد، يعني 1 2 واللي بعدها كمان انكريز 1 2 عفوا، وبعد كده بشتغل 1 2 3 4. طبعا هو الماركر في الغرزة دي بس هو مشبوك معايا هنا برضك، نخرج الجزء ده من هنا اهو كده، حررنا الغرزة بتاعتنا 4 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بقى معايا 44 غرزة حشو. السطر اللي جاي هشتغل 4 حشو 2 تزايد، بعد كده 38 غرزة حشو. 1 2 3 4 بعد كده مرتين انكريز، يعني 1 2 انكريز، بعد كده اللي بعدها كمان 1 2 انكريز يعني تزايد. بعد كده هنبتدي نشتغل 38 غرزة حشو لغاية ما بوصل لنهاية السطر بيكون معايا 46 غرزة حشو. هخلص السطر ده وسطرين كمان بعد منه، وبعد كده بنفس العدد هو فوق كل غرزة بشتغل غرزة زيها، يعني السطر دوت والسطر رقم 16 و17 و18. لا يا بنات 3 سطور هشتغل بعد السطر ده 3 سطور كمان، يعني انا كنت حاسبه السطر ده من ضمن العدد، لا بشتغل دوت وبشتغل بعد منه كمان 3 سطور 16 و17 و18 بشتغلهم ب 46 غرزة حشو. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وبعد ما خلصت 3 سطور ب 46 غرزة حشو، بعد كده في السطر الجاي اللي هو رقم 19 ببتدي اعمل تناقص و 44 غرزة حشو. ببتدي التناقص ديكريس بسم الله كده 1 2 باخدهم مع بعض في حلقة واحدة من فوق، ودي اول غرزة. وابتدي اشتغل 44 غرزة حشو لغاية ما اوصل الى نهاية السطر، يعني غرزة فوق كل غرزة بتقابلني. رجعت لكم تاني وكده بقى معانا 45 غرزة حشو. السطر الجاي مستمرين بنعمل تناقص، هنبتدي نعمل 10 حشو تناقص 22 حشو تناقص 9 حشو، في النهاية هيكون معانا 43 غرزة حشو. نبتدي نعمل 10 بسم الله كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بعد ما خلصنا العشرة بنبتدي نعمل ديكريس تناقص، بناخد غرزتين مع بعض، ارجع اشتغل 22 غرزة حشو بسم الله كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. الغرزة اللي جاية بنبتدي نعمل تناقص ديكريس، بناخد غرزتين مع بعض، بعد كده التسع غرز الباقيين ببتدي اشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو تقابلني. السطر اللي جاي بيكون عندي فيه تناقص ديكريس في بداية السطر، بعد كده 41 غرزة حشو. اول غرزتين ديكريس تناقص باخدهم مع بعض، وبعد كده ببتدي اكمل 41
غرزة حشو، كل غرزة فوقيها غرزة واحدة بس. السطر اللي جاي بنشتغل فوق كل غرزة غرزة واحدة بس بنفس العدد 42 غرزة حشو ثبات زي ما احنا، غرزة فوق كل غرزة تقابلني لغاية ما اوصل لنهاية السطر. السطر اللي جاي بيكون فيه عندي تناقص، وبعد كده بشتغل 40 غرزة حشو ديكريس. اول غرزتين بعمل فيهم تناقص، بعد كده بكمل 40 غرزة حشو، غرزة حشو فوق كل غرزة حشو بتقابلني. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين السطر اللي جاي هيكون فيه تناقص، هشتغل تناقص 13 حشو، تناقص 9 حشو، تناقص 13 حشو كمان مرة. في نهاية السطر خالص هيكون معانا 38 غرزة حشو. نبتدي بتناقص ديكريس 1 2 مع بعض، ثم 13 حشو. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. بعد ال13 بنعمل تناقص ديكريس، ثم 9 حشو، 1 2 عفوا 3 4 5 6 7 8 9 تناقص ديكريس، ثم 13 حشو لغاية ما بوصل إلى نهاية السطر. السطر اللي جاي بيكون عندي فيه تناقص، وبعد كده بعمل 36 غرزة حشو. في نهاية السطر بيكون معانا 37 غرزة حشو، وفي آخر غرزة ببتدي أضيف اللون اللي هو الكشمير أو البامبي، وطبعا زي ما قلت لكم تقدروا تغيروا الألوان زي ما انتوا حابين. ببتدي ديكريس تناقص، وبعد كده بكمل لغاية نهاية السطر كل غرزة فوقيها غرزة واحدة بس، وفي نهاية السطر هبتدي اضيف اللون البامبي. رجعت لكم تاني، في اخر غرزة موجودة عندي نبتدي بس نشيل الماركر، مش محتاجاه دلوقتي. هشغل اخر غرزة واضيف اللون الجديد في نفس الوقت. خلاص الابيض مش محتاجاه، بسيب منه مسافة وابتدي اقص. هنشتغل على الباك لوب كل الغرز بتاعتي بنفس العدد 37 غرزة حشو. بسيب الحلقة الامامية وبروح للباك لوب الحلقة الخلفية من الغرزة، وابتدي اشتغل على السطر كله 37 غرزة حشو على 37 غرزة حشو بس في الباك لوب من الغرزة. والسطر اللي جاي بشتغله من تحت حرف الفي بنفس العدد 37 غرزة حشو، وهكمل السطر ده على الحلقة الخلفية، والسطر اللي بعده تحت حرف الفي كامل بشكل طبيعي، وارجع لكم نكمل مع بعض. السطر اللي جاي بيكون فيه عندي تناقص، ببتدي اشتغل 18 وبعد كده بشتغل تناقص، بعد كده بشتغل 17 حشو، بيكون معايا 36 غرزة حشو. بسم الله الرحمن الرحيم. كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
18 وبعد كده تناقص ديكريس، باخد 2 مع بعض وبعد كده بشتغل 17 حشو لغاية ما اوصل لنهاية السطر، بيكون معايا 36 غرزة حشو. السطر اللي جاي بنشتغل 8 تناقص 3 مرات وبعد كده بشغل 6 حشو. كده اول غرزة معايا 1 2 3 4 5 6 7 8. كده 8 غرز. ناخد اول تناقص ديكريس، بسم الله الرحمن الرحيم. نرجع تاني مرة 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ديكريس تناقص. لتالت مرة 8 حشو 1 2 3 4 5 6 7 8. اخر مرة ديكريس. بعد كده بتبقى معايا 6 حشو بشتغلهم لغاية النهاية. كده بقى معانا 33 غرزة حشو. السطر اللي جاي هنشتغل 17 تناقص 14 حشو، في النهاية هيكون معايا 32 غرزة حشو. خلاص احنا في المرحلة النهائية من تقفيل الجسم. نبتدي نشتغل 17. بسم الله. كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. الغرزتين اللي جايين ديكريس تناقص بناخدهم مع بعض. باخد الحلقة الأمامية لأول غرزة والحلقة الأمامية لتاني غرزة واسحب الخيط واخرج من تحت حلقتين واسحب الخيط واخرج من تحت حلقتين. هتبقى عندي 14 غرزة حشو بكملهم لغاية ما اوصل لنهاية السطر. السطر اللي جاي ببتدي اشتغل تناقص 6 حشو 4 مرات. بكرر الخطوة اللي هنعملها مع بعض دلوقتي 4 مرات. ده اول تكرار من الاربعة، ان انا ببتدي اشتغل تناقص ديكريس 1 بعدين 6 حشو 1 2 3 4 5 6. نرجع نعمل ديكريس تناقص، نرجع 6 حشو 1 2 3 4 5 6 ديكريس تناقص، ستة حشو 1 2 3 4 5 6 ديكريس تناقص، ونكمل لغاية نهاية السطر 1 2
3 4 5 6. اصبح معانا في السطر دوت 28 غرزة حشو. السطر اللي جاي بيكون فيه عندي تناقص 5 حشو 4 مرات، يعني ببتدي بتناقص 1 وبعد كده 5 حشو 1 2 3 4 5 تناقص ديكريس، ونرجع 5 حشو تناقص 5 حشو لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بيكون معايا 24 غرزة حشو. رجعت لكم تاني، والسطر اللي جاي هو السطر الأخير، وبعد كده بنبتدي نشبك رأس الخروف مع الجسم، وبيكون عندي الطريقة بتاعته تناقص 2 حشو 6 مرات. بكرر ده 6 مرات. ببتدي تناقص ديكريس كده اول غرزتين مع بعض، بعد كده 2 حشو 1 2 ديكريس، باخد غرزتين مع بعض وبكرر دوت لغاية نهاية السطر. يعني تناقص 2 حشو تناقص 2 حشو لغاية نهاية السطر بيكون معايا 18 غرزة حشو. بوصل لغاية ما بيكون 18 غرزة حشو معايا، وببتدي بعد كده اخيط جسم الخروف في الرأس، وبعد كده هرجع لكم نكمل مع بعض الايدين والفستان والفيونكة وكمان ديل الخروف. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين كده، بعد ما شبكنا خلاص الخروف بتاعنا مع بعضه كده، فاضل لنا الايد والفيونكة والفستان وديل الخروف نشغلهم مع بعض. هنبتدي نكون دائرة سحرية، بنعمل ديل الخروف، وداخل الدائرة السحرية بشغل 5 غرزات حشو. بسم الله، 1 2 3 4 5. نقفل الدائرة. السطر اللي جاي تزايد على كل الغرز، يعني بيكون معايا 10 غرزة حشو كده. ده اول غرزة بشتغل عليها مرتين كده، 1 2. تاني غرزة من ال5 1 2. تالت غرزة 1 2. رابع غرزة 1 2. خامس غرزة والأخيرة 1 2. أصبح معايا 10 غرزة حشو عفوا. بعد كده ببتدي أعمل 3 حشو تناقص مرتين كده، 1 2 3 ديكريس تناقص، باخد غرزتين مع بعض وارجع تاني اكرر 1 2 3 وبعمل تاني تناقص ديكريس، باخد غرزتين مع بعض زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي بيكون عندي 2 حشو تناقص مرتين كده، 1 2 وبعمل تناقص، ارجع تاني 2 حشو 1 2. بسم الله الرحمن الرحيم، وتناقص، وكده بكون خلصت الديل زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هسيب مسافة بس تسمح لنا ان احنا نخيط بيها الديل. بسحب الخيط، لو حابين تحشوه فايبر مفيش مشكلة، انا شايفة ان هو مش محتاج، يعني الخيط متماسك ومش محتاج. وبعد كده بشبك الديل بتاعي. بنبتدي في ظهر الخروف نشبك الديل بشكل سهل، يعني مش محتاج مننا اي مشكلة خالص. اهي مجرد بس ان انا بخيط وبثبت الديل وانا ماشية بالشكل ده.
وأأكد عليه طبعا. خلاص كده انا مش محتاجة اعمل اكتر من كده. بسحب بقى الخيط، وبعد كده كل الخيط دوت بدخله داخل جسم الخروف. كده بعد ما ثبتنا الديل خلاص بنبتدي بقى نثبت الايد، وبعد كده نشغلها مع بعض. باجي هنا من تحت الرقبة على طول في المكان ده ببتدي اثبت الايد بتاعتي، من الجانبين، بحيث ان انا اخيطها واثبتها كويس جدا. بكمل بقى التثبيت، وبعد كده نشغل اليد مع بعض. رجعت لكم تاني. دلوقتي نبتدي بقى نشغل اليد مع بعض بنفس الطريقة. بكون دائرة سحرية، وبداخل الدائرة السحرية بيكون عندي 5 حشو. بسم الله كده، 1 2 3 4 5. نقفل الدائرة السحرية. السطر اللي جاي انكريز تزايد، يعني بعمل تزايد على كل الغرز، بشغل فوق كل غرزة مرتين. دي اول غرزة، 1 كمان مرة، 2 تاني غرزة، 1 2 تالت غرزة، 1 2 رابع غرزة، 1 2 خامس غرزة والأخيرة، 1 2. طيب بعد كده بنبتدي نشتغل السطر رقم 3 و4، يعني سطرين بنشتغلهم 10 حشو زي ما احنا بالظبط، بنفس العدد بدون تزايد بدون تناقص. يعني اشتغل السطر اللي جاي والسطر اللي بعده سطرين بدون تناقص بنفس العدد 10 غرزة حشو. رجعت لكم تاني بعد ما اشتغلت سطرين بنفس العدد. هنبتدي في اخر غرزة اضيف اللون اللي هو البينك عشان خاطر لون البشرة، اللي هو طبعا ايه لون اليد. بسحب اللون الجديد من تحت الحلقتين اللي عندي على الابرة. بستغنى عن الماركر في السطر ده، خلاص اللون الكافيه او البيج مش محتاجينه تاني. هبتدي اعمل تزايد وهشتغل في الحلقة الخلفية الباك لوب من السلسلة او الغرزة. بشتغل 1 2 انكريز على كل الغرز، بدل ما بيكون معايا 10 هيكون معايا 20 غرزة في نهاية السطر. كل شغلي في الحلقة الخلفية في الباك لوب من الغرزة. دي الغرزة رقم 2، وبكمل لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. انكريز على كل الغرز بيكون معايا 20 غرزة حشو. والسطر اللي بعده كمان بشتغل 20 غرزة حشو، بس بشتغلهم فين؟ بشتغلهم تحت حرف الفي بشكل طبيعي. هكمل السطر ده والسطر كمان اللي بعده ب20 غرزة حشو، وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وكده خلصنا السطر اللي احنا طبعا كنا شبكنا فيه اللون البينك، واشتغلت السطر بعد منه ثبات بنفس العدد. السطر ده هنبتدي نشتغل تناقص 2 حشو 5 مرات. يعني هبتدي بتناقص ديكريس كده 1 كده، اول مرة بعمل فيها تناقص. بعد كده 2 حشو، 1 2 ديكريس تناقص، 2 حشو، 1 2 تالت مرة ديكريس تناقص، 2 حشو، 1 2 رابع مرة ديكريس تناقص، 2 حشو، 1 2 خامس مرة والأخيرة ديكريس تناقص، بعد كده 2 حشو، 1 2. السطر اللي جاي بيكون بنفس العدد هو 15 غرزة حشو، يعني غرزة فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما بوصل إلى نهاية السطر. كمل السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. السطر الجديد ببتدي أشتغل تناقص حشو 5 مرات. بنبتدي ديكريس 1
وواحد حشو، نرجع تناقص تاني مرة، واحد حشو، تناقص تالت مرة، واحد حشو، تناقص، حشو، تناقص، حشو. كده بقى معايا 10 غرز حشو. هشتغل 4 سطور بنفس العدد، هو 10 غرزة حشو، وارجع لكم نكمل اخر سطر مع بعض. رجعت لكم تاني، والسطر دوت هو السطر الاخير معايا. ببتدي اشتغل تناقص، ديكريس، وبعد التناقص بشتغل 3 حشو، واحد، اتنين، تلاتة، وبرجع تناقص وتلاتة حشو، واحد، اتنين، تلاتة. كده بنكون خلصنا اليد. ابتدي اسيب مسافة تسمح طبعا ان انا اخيط او اثبت اليد في الجسم، واقص الخيط، وبعد كده بسحب الخيط لفوق بالشكل ده، وبعد كده ببتدي اخيطها زي ما خيطنا اليد التانية. دلوقتي نبتدي نعمل مع بعض الفيونكة والفستان. الفيونكة بتكون في ظهر الفستان، الفستان بيكون هو وشه هنا اهو زي ما احنا شايفينه بالشكل ده. هنعمله مع بعض دلوقتي. دي طبعا الخروفة بتاعتنا هي بعد ما لبست الفستان زي ما احنا شايفين بالشكل ده من قدام ومن ورا الفيونكة، والديل بتاعها زي ما احنا شايفين قد ايه جميلة وطعمة جدا وشيك كمان. يلا بقى نعمل الفيونكة والفستان مع بعض. الفيونكة سهلة جدا، بنعمل 27 سلسلة. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27. بعد ما بنخلص بنروح لأول غرزة اشتغلناها، بروح للفرونت لوب من السلسلة، الحلقة الأمامية من السلسلة، وأقفل بغرزة منزلقة. هبتدي أشتغل على كل غرزة غرزة حشو واحدة سلسلة، وبشتغل غرزة حشو على كل غرزة من السلاسل بتقابلني لغاية ما بوصل إلى نهاية السطر. بشتغل على الحلقة الخلفية من السلسلة يا بنات، غرزة حشو فوق كل غرزة من السلاسل الموجودة عندي. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين عفوا، ببتدي اقفل بمنزلقة فوق اول غرزة اشتغلتها، وارتفاع سلسلة، وابتدي اشتغل السطر رقم 2 ورقم 3 هيكون كمان بنفس الشكل. انا بشتغل غرزة حشو في الباك لوب من الغرزة، يعني الحلقة الخلفية من الغرزة. بسيب الحلقة الامامية بشتغلش فيها وبروح للحلقة الخلفية وابتدي اشتغل فوقيها غرزة حشو. بكمل لنهاية السطر بنفس الطريقة، والسطر كمان اللي بعده، بحيث يكون معايا 3 سطور، وارجع لكم نكمل الفستان مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية طبعا السطر رقم 3 قفلت بمنزلقة، وبعد كده هسحب الخيط وهخرج. نبتدي نلضم الخيط ونبتدي نكشكش بقى ايه الفيونكة بتاعتنا. وبعد كده بعمل بس ايه كام ربطة كده من ظهر الفيونكة، خلاص بثبت. ولما يخلص الفستان بنبتدي نخيطه ايه في ظهر الفستان. طيب الفستان بنعمله باللون التريكواز او اللبني ده، ممكن تعملي باللون الاخضر، باللون الاحمر، الاصفر، اي لون انت حباه مفيش اي مشكلة. ابتدي اعمل 44 سلسلة. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44. بعد ما عملنا 44 سلسلة ببتدي اقفلهم بمنزلقة في اول غرزة اشتغلناها، وفوق ال44 سلسلة ببتدي اشتغل 44 غرزة حشو منزلقة. بعد كده سلسلة فوق كل سلسلة بتقابلني بما فيهم اول واحدة قفلت فيها بشتغل فوقيها غرزة حشو، وكل غرزة بشغل فوقيها غرزة حشو لغاية ما اوصل تاني لبداية السطر. في نهاية السطر معانا 44 غرزة حشو. ببتدي في اول غرزة اشتغلتها بقفل بغرزة منزلقة، ارتفع سلسلة واشتغل 4 حشو فوق 4 حشو، 1 2 3 4. هاخد 12 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هنعد من تحت ال 12 سلسلة دول كام غرزة حشو. دي اخر واحدة اشتغلتها، بعد بعدها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13، وهدخل في رقم 14 ابتدي اشتغل 10 غرزة حشو على 10 غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. نرجع نشتغل 12 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، وهبتدي اعد من تحت. دي اخر واحدة اشتغلتها، بقيت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. في رقم 14 هبتدي ادخل واشتغل 4 حشو كده. 1 2 3 4. بالشكل ده بيكون السطر بتاعنا خلاص خلص. نبتدي نقفل بمنزلقة فوق اول غرزة اشتغلناها. السطر رقم 3 بيكون نفس العدد، 42 غرزة حشو على 42 غرزة حشو، سلسلة وبشتغل غرزة حشو على كل غرزة بتقابلني سواء غرزة او سلسلة كده. 1 2 عفوا 3 4، ونشتغل على ال 12 سلسلة 12 غرزة حشو كده. 1 2 3 4، وهكذا بشتغل لغاية ما اخلص السلاسل، وبعد كده فوق غرز الحشو غرز حشو، وبشتغل غرزة حشو على عدد الغرز الموجودة عندي في السطر كله. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بنقفل بمنزلقة فوق اول غرزة اشتغلناها. بعد كده برتفع سلسلة بشتغل حشو فوق اول غرزة، الغرزة اللي جاية انكريز تزايد فوقيها غرزتين، 1 2. بعد كده بشتغل هنا هنروح نشتغل 12 حشو، 1 2 3 4 5 6 عفوا 7 8 عفوا 9 10 11 12. بعد ما اشتغلت 12 غرزة حشو فوق 12 غرزة هبتدي اخد سلسلتين، 1 2، وبعد كده هروح اشتغل 12 غرزة حشو فوق 12 غرزة حشو موجودين عندي. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هاخد سلسلتين كمان،
1 2، وفوق الغرز اللي جايين هيكون عندي 2 تزايد، 1 2، ده اول تزايد عندي، وده رقم 2، 1 2 تزايد، وبعد كده هشتغل غرزة حشو وهكمل لغاية ما اوصل لنهاية السطر. السطر اللي جاي بس في الاول بنقفل بمنزلقة في اول غرزة اشتغلناها، ببتدي اشتغل بغرزة العمود بلفة، ابتدي ارتفع سلسلتين، مش هعتبرهم اي حاجة، مجرد سنادة بس تسند لي اول غرزة، وابتدي اشتغل بغرزة العمود بلفة. زي بشتغل بالعمود بلفة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من 2، وبعد كده اسحب الخيط واخرج من 2 غرزة فوق كل غرزة تقابلني، فوق كل غرزة حشو تقابلني لغاية ما اوصل للسلسلتين اللي احنا كنا واخدينهم. كده بعد ما وصلت زي ما احنا شايفين لغاية السلسلتين، اشتغلت غرزة حشو فوق كل غرزة. فوق السلسلتين اللي احنا كنا واخدينهم هشتغل 6 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 3 4 5 6. نرجع نشتغل فوق كل غرزة بتقابلنا غرزة عمود بلفة 1 لغاية ما اوصل للسلسلتين، بمشي عمود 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 لغاية ما اوصل للسلسلتين دول، بشتغل فيهم 6 عمود، بعد كده عمود بلفة لغاية ما اوصل تاني لأول عمود اشتغلته. في نهاية السطر عندي ببتدي اقفل بمنزلقة في اول غرزة اشتغلتها، سلسلتين، ونبتدي نشتغل في اول فراغ. بصوا يا بنات السطر ده هبتدي اعمل تزايد، هشتغل 5 عمود فوق 5 عمود، 1 2 3 4 5، وبعد كده بعمل تزايد انكريز على الغرزة رقم 6، بكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. كده 1 2 في نفس الفراغ، وبكرر 5 عمود تزايد 5 عمود تزايد لغاية ما اوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وبالشكل دوت بكون خلاص وصلت للسطر اللي بعد منه. هبتدي اشتغل بنفس العدد اللي احنا عملناه، 3 سطور ثبات بنفس عدد الغرز، يعني غرزة عمود فوق كل غرزة بتقابلني لمسافة 3 سطور، ارتفاع سلسلتين وعمود فوق كل عمود يقابلنا. وفي نهاية السطر طبعا بنقفل بنفس الطريقة اللي احنا بنقفل بيها مع بعض زي ما احنا شفنا بغرزة منزلقة. يكون ده طبعا خلاص شكل الفستان معانا اهو. ببتدي اشتغل بقى 3 سطور كمان، وبعد كده ببتدي في الخلف اشبك الفيونكة بتاعتي. وبكده بنكون خلاص وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا، فيديو الخروف العيد، البنوتة الجميلة دي بفستانها بفيونكتها بكل حاجة عملناها مع بعض. اتمنى تكون الطريقة سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضل الله امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.